السلام عليكم البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. راني جيت نطلع عليكم فيديو جديد وجبت لكم اكله اللي لحق وقتها واللي بزاف معروفين بها المسيليين والبوسعاديين، وهاي باينة الزفيطي الحار. راح نديرو لكم على طريقتي اللي بما انه راني انا اصلي مسيليه وعايشة في ولاية اخرى، بصح راكم تعرفوا العرق جباد، الله غالب. بسم الله، نبداو مع بعضنا. اول حاجة بديت بها وجدت كسره تاعي. جبت السميد تاعي كان متوسط ماشي رقيق بزاف، ودرت هنا 2 كيلات سميد، صيرتهم bien وزدت لهم الملح. درت مغرف كبيرة فرد خطره، يعني هاي à côté. وهنا تلمي بالماء. كيما تعرفوا الكسرة تاع الزفيطي والكسرة تاع الطبرزام فيها غير السميد والماء والملح، هذا ما كان. والعجينه تاعك ما تخليهاش يابسة بزاف وما تطريهاش بزاف، كيما نقولوا تطليها كيما عجينه المسمن الفطير. خليها متوسطه عادي، يجيك شغل تمشي لك من بعد مع الزيت وكلش. دوك تشوفوا هنا في la vidéo. شوفوا هنا كاين اللي يلموا بالماء، يلموا العجينة تاعهم برك ويخليوها ترتاح، ومن بعد يجيو يعجنوها ويخليوها تزيد ترتاح شوية. mais انا هنا عجنت directement فرد خطره، لميت العجينة تاعي وعجنتها ومن بعد خليتها ترتاح. ومن بعد كي تحلي بالزيت. شوفوا هنا بعد ما لميتها، هنا ما كنتش نصور bien، اسمها ring light تاعي كان فازد، كنت حاكمه تليفون بيد وحده ونعجن بيد وحده، mais ما ساعدتنيش. درت لكم خاطي باش تشوفوا الطريقة كيفاش. ومن بعد حطيت التليفون وكملت عجنت. شوفوا هنا تشمخي بشوية باش تطلقي العجينة تاعك هكا. كنت شوفوا انا هنا ما قدرتش نخدم بيد وحده، راني درت لكم غير باه تشوفوا. voilà، وهاي لكم هنا بعد ما عجنتها وكامل. شوفوا القوام تاعها كيفاش راح يكون، حيكون شوية طري، يسمى من بعد كي تحلي بالزيت يجيك bien، تقدري تخدمي به normal، يتحلك العجين تاعك. voilà، هنا درتها على 4 قرصات. انا وجدت الخضرة تاعي اللي راح نشويها كي يكون طيب الكسرة تاعي. شوفوا هنا درت الفلفل والدبشه والثوم والطماطم، ورحت حطيت الطاجين تاعي يسخن، ورحت باش نبدا نفتح العجين تاعي parce que دوكا ça y est هاو رتح، زاد طلق روحو شوية كيما راكم تشوفوا هنا في la vidéo. شوفوا كيف راح تكون العجينة تاعكم طرية و même تمشي لكم bien مع الزيت. هاي ليكم انا هنا راني نخدم بيد وحده، نصور بيد ونخدم بيد، ما ساعدتنيش خلاص. دوكا حنقعد نصور لكم كيما هكا حتى ن récupérer ring light واحد اخر. هكا souffrance مع التصوار وكامل. هذه هي الحاجة اللي تخليني بزاف نضرح، وكاين حوايج واحد اخرين ثاني يخليوني بزاف نضرح انه نصور ومن بعد ما تخرج الحاجة كيما راني حبتها انا، mais الحمد لله معليش، المهم المشاركة. هاي لكم هنا كيفاش كنت نحل فيها، وبعد ما حليتها شوفوا كيفاه جاتني. هي ما يهمش، كاين اللي يديروها هكا شكل مدور، وكاين اللي شغل ما تجيهمش مليحة، تجيهم شغل فاسدة شكل، mais normal parce que هذه الكسرة راح تتفتت من بعد. وهنا بعد ما طيبوها ما تنساوش انه تثقبوا الكسرة تاعكم باش ما تتنفخش. هاي لكم هنا، ومن بعد قلبتها. هاي لكم انا شوية كيما نقولوا طيبتها مليح، ما خليتهاش بيضة. وهنا كان راح عليا الحال، راهي normalement ساعتين وانا عقاب الزبيطي، وبالجمعه الزوج راح يرقد وقال لي كي تكملي نوضيني يسمى نتغدى directement. وانا كما تعرفوا التصويره ويضيع بزاف الوقت، على بها طولت بزاف هكا مع الغدا مع la vidéo مع كلش. voilà، هاي ليكم بعدا كيفاش درت الخضرة باش نغتنم الفرصة كيما نقولوا ما يروحليش الوقت. حطيتها في الطاجين au même temps راني نطيب الكسرة تاعي. هاي ليكم. وهنا حكمت الكسرة تاعي فتحتها parce que كانت سخونة ولازم نفتتها وهي سخونة، au moins تخرج لكم شوية السخانه هذيك اللي راهي لداخل. voilà، هاي ليكم. وهنا راني مازالني نطيب ونفتت في نفس الوقت ونصور لكم. هنا نروحوا la sauce تاعنا اللي راح نطيبها، اللي درت فيها زوج مغارف كبار تاع طماطم مصبره، ومغرف صغيرة فلفل احمر، ومغرف صغيرة راس الحانوت، ومغرف صغيرة فلفل اسود، ومغرف صغيرة ثاني ثوم مرحي، وزغبه ملح، ودرت شوية ثاني زيت زغبه ثاني. شغل قليت في الاول الطماطم تاعي و les épices، ومن بعد رحت زدت لها الماء حتى نغلات. وبعد ما تغلي شديت انا الفلفل القناوي هذاك الرقيق الصغير الاحمر، غسلته bien ولحتو فيها زاد غلا. وهذه الخضرة تاعي بعد ما شويتها، تقشروا الخضرة تاعكم هذه كيما راكم تشوفوا هنا راني كنت قشرت الطماطم والفلفل. ومن بعد تحكموا هذا الفلفل القناوي كيما قلت لكم، تغسلوه bien وتلوحوه في la sauce هذه، يزيد يغلي bien باش شوفوا خلي بالكم الزفيطي تاع مسيله لازم يجي حار. وهنا بديت لحت الفلفل تاعي، فلفل مشوي والماء والدبشه والطماطم، درت زوج حبات طماطم وسنينات تاع الثوم، وتهرسوهم bien، تهرسوهم مليح مليح. هنا بعد ما غلات نطفي عليها ونجي نكمل نلوح الكسرة تاعي ونكمل نهرس bien. شوفوا انا هنا الكسرة تاعي ما كانش عندي السيار اللي نزيد نعقب الكسرة هذيك باش يولي لي رقيق بزاف. الله غالب، mais la prochaine fois ان شاء الله نعاودو نكون عندي سيار ان شاء الله. شوفوا هنا نقول لكم، انا هنا كي شويت ربع حبات طماطم، زوج هرستهم وزوج لحتهم في la sauce هذه، وميكسيت كلش مع بعضها بالفلفل القناوي بزوج حبات طماطم مع la sauce تاعي هذه اللي خدمتها، تجيكم بزاف بنينه. هنا الزوج نوضته كنت صاي عييت، وهاكم تعرفوا الراجل ديما عنده la force على المراة. وهاو ليكم هنا شوفوا قعدوا لي زغبات فاتيف هكا خشان، mais هكا كي تاكلوا طرية ماشي يابسة ولا، mais انا ما كانش عندي السيار تالي تعقبوه bien في السيار يجيكم رقيق وهايل. وهاو ليكم كيفاش يبان يشهي وجا تحفة. شتو راجلي يبكي يبكي من البنه ومن الحرارة اللي فيه. و voilà هنا درت له الدبشه ورانا لحقنا la fin تاع la vidéo. تهلاو في رواحتيكم وما تنساوش البنات تدعموا la chaîne تاعي، ومرحبا بكم تاني في الانستغرام تاعي، ونتلاقاو في nouvelle vidéo ان شاء الله. Bye bye.